صباح الخير عليكم والرباح. اليوم كنتفاجأ بواحد القضية غريبه، جاتني الضريبه. انا ما عندي الاملاك لا والو، وجاتني ضريبه. ما عندي دار، ما عنديش حتى البشكليط محفحف، الله يتصح انا ولاد. جاتني الضريبه، قلت انا واقيلا ما فهمتش، وزارة كذا العامة والروينه والاقتصاد، شنو عندها من الحل الاقتصادية والماليه. قال لقيت ضريبة على الفن، يعني عندي اربعة نكتات ولا خمسة عايش بهم الدراري، نخلص عليهم الضريبه. انا هادو مالهم جهلوا ولا مالهم؟ هادي لاش 4000 نعملوا بهم الوقت ثم نخلصوا عليهم ضريبه؟ انا كنصدر طارج الجابون، ضريبه. ما تلفتوا ولا مالكم؟ ضريبه. انا عندي usine ديال السواقط ديال الفخوخه، وتعالوا اخويا هذوك النكتات ديهم الفورين، هذوك ثلاثة السكيتشات ولا اربعة اللي عايشين بهم، تعالوا ديهم الحبس، ديو المراة والدراري. ضريبه. انا عندي bateau كنصدر طارج بوركينا فاسو. ايوا ثم مالكم تلفتوا؟ الضريبه. انا الزفاط دابا نجي عندكم دار ضريبه، نعملوا واحد القفه ديال النكات ونكبها لكم في المجوره. نشوف الزفاط، نعملوا واحد كلت انا بقى تاكل معايا الدوله. ارا ايوا اخافوا الله، الضريبة بغيت تخلصكم.